كان يا مكان في غابة حلوة قوي، فيها أشجار كبيرة وورق أخضر بيتحرك مع الهوا، وزهور ملونة في كل حتة، وشلال صغير صوته هادي كده كأنه بيغني. كان عايش فيها 3 أصحاب: لولو الأرنب، ميمو القرد، بندق الدب. كانوا بيحبوا بعض ودايما بيلعبوا سوا، بس عندهم عادة مش لطيفة. كل واحد فيهم كان فاكر إنه يقدر يعمل كل حاجة لوحده ومش محتاج حد. في يوم لولو لقى خريطة قديمة مرمية جنب شجرة كبيرة، وكان مكتوب عليها: امشوا في الطريق المرسوم هتلاقوا الكنز. فرحوا جدا وعيونهم لمعت من الحماس. ميمو قال وهو بينط: أنا أسرع واحد هنا، هسبقكم ولاقي الكنز لوحدي. وبندق قال وهو بيضرب على صدره: وأنا الأقوى، أي طريق صعب هعديه لوحدي. ولولو قال وهو مبتسم: وأنا أعرف الغابة كويس، مش محتاج حد معايا. ومشي كل واحد في طريق لوحده. ميمو القرد فضل بينط من شجرة لشجرة بسرعة، لكن بعد شوية بدأ يتلخبط وما بقاش عارف هو رايح فين، وكل الشجر شبه بعضه. كان بيقول: أنا تهت ولا إيه؟ بندق الدب مشي شوية وبعدين شال صخرة صغيرة عشان يعدي طريق صعب، لكن تعب جدا وقعد على الأرض وقال: أنا مش قادر أكمل لوحدي. لولو الأرنب دخل بين الشجر الكتير وكان فاكر إنه حافظ الطريق، لكن فجأة وقع في حفرة عميقة ومش عارف يطلع منها، وكان بينادي: حد يساعدني. الدنيا بدأت تضلم، وكل واحد فيهم حس بالخوف والوحدة. ميمو قعد يقول لنفسه: لو كان في حد معايا كنت مشيت صح. وبندق قال: القوة لوحدها مش كفاية خالص. ولولو فضل ينادي ومفيش حد سمعه غير صوت الهوا. في الوقت ده ميمو سمع صوت بعيد بيقول: الحقوني. عرف إنه صوت لولو. فجأة بندق كمان سمع الصوت، وجري هما الاتنين ناحية الصوت بسرعة. لما وصلوا لقوا لولو في الحفرة. قال ميمو بسرعة: أنا هجيب أغصان نطلعه بيها. وقال بندق: وأنا هوسع الحفرة بإيدي. وبدأوا يساعدوا بعض لأول مرة بجد، وبعد شوية قدروا يطلعوا لولو من الحفرة وهو كويس. لولو قال وهو متأثر: أنا آسف، كنت فاكر إني أقدر أعمل كل حاجة لوحدي. وميمو قال: وأنا كمان كنت مغرور شوية. وبندق قال: وأنا افتكرت إن القوة لوحدها كفاية. وبصوا لبعض وابتسموا، وفجأة لقوا صندوق صغير جنب الشجرة الكبيرة. فتحوه، لقوا رسالة مكتوبة: الكنز الحقيقي مش دهب، إننا نتعاون، يعني نساعد بعض. كلهم فرحوا جدا، ومن اليوم ده قرروا إنهم دايما يمشوا سوا، يساعدوا بعض. تصبحوا على خير يا حلوين.